مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم فقرة جديدة من برنامج روشتة النهاردة مع نوتسيل شراب خالي من السكر والكحول ب 15 جنيه 75 قرش. هو بيعمل على تخفيف الكحة والسعال اللي بيكون مصاحب لأمراض الجهاز التنفسي الحاد، وكمان بيعالج تقلصات الشعب الهوائية واللي بتؤدي إلى إرهاق الجهاز التنفسي. كمان بيعالج حالات الربو الشعبي والتهاب الأنف التحسسي، وبيستخدم لعلاج السعال اللي بيكون ناتج عن حساسية الصدر والكحة الناشفة اللي بتكون نتيجة الالتهاب الرئوي. النهاردة بنيجي نتكلم على نوتسيل شراب. هو آمن وفعال، أحد الأدوية المميزة جدا اللي بتعالج الكحة، الآمن والفعال. تابعونا بعد الفاصل هنعرف أكتر مع نوتسيل شراب أبو 15 جنيه 75 قرش. النوتسيل شراب بينصح باستخدامه لتهدئة السعال الجاف اللي بيكون غير مصحوب ببلغم، وهذا الدواء بيجب الامتناع عند استعماله في حالة وجود حساسية لأحد مكوناته. كمان بيحظر تناول نوتسيل شراب مع الكحول، الأدوية مضادة الكولين والأدوية المهدئة والمنومات. وكمان مهم جدا النهاردة مع نوتسيل طبعا يجب استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل استخدامه. النهارده نتكلم عن نوتسيل. طبعا يمنع استخدامه في فترة الحمل والرضاعة، لكن مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي. نوتسيل طبعا سعره 15 جنيه 75 قرش، لكن لو جينا نتكلم عن دواعي استعمال نوتسيل، بيستخدم نوتسيل شراب في علاج الكحة، السعال في الحالات التالية: حساسية الصدر، الالتهاب الرئوي، التهاب الأنف التحسسي، الربو الشعبي. النهارده بنستخدم نوتسيل. طبعا مهم جدا استشارة الطبيب او الصيدلي. لا تستعمل شراب دواء نوتسيل بالتزامن مع اي مستحضرات تحتوي على مادة الكلوبراستين، وكمان لا تتجاوز الجرعة الموصي بها او الجرعة في حد ذاتها ازيد من 3 مرات يوميا. استشير الطبيب او الصيدلي اذا كان لديك قصور في الكبد او وجود كسل في الوظائف. كمان يجب استشارة الطبيب او الصيدلي قبل تناول هذا الدواء. مهم جدا ان احنا النهارده بنتكلم عن نوتسيل شراب. النهارده برنامجنا اعرف شيء عن كل شيء افضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد، لكن النهارده نوتسيل هو مهدئ للسعال، خالي من الكحه، امن وفعال. لكن القاعده الاساسيه استشير الطبيب او الصيدلي. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه، برنامج روشتة الحياه افضل.